السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم هذا الفيديو راه مفيد وزوين بزاف للناس اللي تعانيوا من الرواح او الكحبة او الكحة او ما يسمى الناس اللي تضربهم البرد مثلا يبداو عليهم الاعراض ديال الكحبة ديال الحراجة يداروا راسو. انا هاد اللي راه نفعاتني. يلا بدا فيا الرواح تيشد فيا. حسيت واحد النهار حسيت براسي عيانه ما قاده ندير والو. في العشيه صافي بداو نيوفي تيسيلو، بديت تنكحب، ضروني حراجتي. هادو هما الاعراض اللي حسيت بها. وقالت لي اختي ديري الحامض والمدافي. عندي حامض عندكم؟ انا حامضه من هادو. انا هاد الحامض عندي ما فيهش قلقوت هذا قلقوت الماء بحال الا شاحف. غادي نعصرو نشوف نص حامضه مثلا، عويشقه ديال العسل صغيره، والقرفه. تقدروا ديروا حتى القرفه مطحونه. انا عندي هنايا القرفه مطحونه دايرها هنا، ولا بغيت ديروا عود تقدروا ديروها. غادي نديرها مطحونه. تقدروا ديروا عود وتسدوا عليها والماء طيب مساس كويس. هانتوما معنا حتى نحضر الوصفه. وصفه اللي فعاله والله البنات، الا فعاله نجرباها ووصفه زوينه. وانا ما كانتش حاجه مجرباها ما تنديرهاش. يعني غاسله الحامضه، غادي نجيب نعصرها. غادي نعصرها غير هكا عشوائي، ما غاداش نجيب العصاره وكل شيء. غنعصرها في واحد الجبانه. نعصر هكايا كيف تشوفوا. نعصر في الجبانه. ما غاديش اللوح هذا غادي نحافظ به. عندي الدجاج غنغسل به الدجاج ان شاء الله. نعاود نعصر هذا النص هذا. والله البنات راه سمحوا لي ما تنديرش الفيديوهات كل نهار ولا دائما، ولا غير سمحوا لي راه تيهموني انا غير دوك 10 الناس ولا 20 اللي متابعيني، فكيهموني وتنحاول ندير لهم فيديوهات ونتفكرهم كيما هما تيتفكروني ويسجلوني الفيديوهات ديالي. ايوا هادشي اللي كاين. وهاد القناه راه مسخيتش بها ولفت مره نلوح فيها فيديوهات مفيدين. وهادشي اللي كاين. واللي مريض الله يشافيه، واللي عنده والديه الله يحفظهم ليه الله يخليهم ليه، واللي ماتوا الله يرحمهم، واللي باقين في الحياه الله يشافيهم، واللي مريض الله يشافيه، واللي حج الله يهديه. وهادشي اللي كاين. هانتوما تابعوا معايا الطريقه. والحامض ندقبوه مع الماء السخون، حيت الماء السخون حيت الحامض كيخليش العسل يذوب. نحاولوا ندقبوه في الماء بالماء السخون هكا ندقبوه. هاد الماء راه طايب ماشي غير سخون صافي باش يذوب لنا العسل. علاش درت الماء طايب على قبل القرفه. غادي ندير انا ماغاديش ندير القرفه عواد، حتى درتها عود خاصني نتسناها. نجي من الاحسن ديريها عود تيكون فيها المفعول كاش شويه ديال القرفه ماشي بزاف. هانت غير راس المعالقه ديال القرفه مع الماء السخون. غادي نخليوها حتى تنفعل لينا هكايا واحد تقريبا اش غنقول لكم حتى داك الماء تحسوا به صافي بدا يبرد راه هكا طيب. وتنخليوه هكايا تنغطيوه هكا وتنخليوه هانتوما. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم ان شاء الله. نتمنى من الله نكون فدتكم، نتمنى من الله نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وعاوتاني هذا التمر هذا الشريحه هذه يعني موجداها على قبل البرد للوليدات وكل شيء. فيها زريعه الكتان، وزريعه الكتان راه معروفه مهمه. والجنجلان تا هو مزيان للعظم مزيان للمخ. والشريحه اللي معمراهم بالشريحه وزيت الزيتون هادو تا هما تنفطر بهم راهم زوينين تيعاونوا. وراه درت حتى التمر. انا نحط لكم ان شاء الله الفيديو من مورا هذا حتى التمر عمرته. التمر زعما ماشي انا بغيت نعمرو
وناكلو تا هو مفيد وزوين. ما شفتها زعما حتى في بلاصه ولا قالها لي شي واحد ولا درتو غير من دايتي راسي وتيجي زوين تيجي رائع. ما نقولش لكم عمرته بالكركاع والجنجلان وزريعه الكتان. وقت البرد راه زيت الزيتون مهم بزاف وتينفع ومزيان للبرد. وان شاء الله نحط لكم هذا مورا هذا الفيديو هذا. ودقا نشوف هذا المشروب ديالي واش وجد واش مازال واش برد. وتشوفوا معايا هذا مهم. ولا بغيت تصفيو القرفه راه تقدروا تصفيوها. انا ما غاديش نصفيها حيت القرفه عندي مطحونه مزيان. واللي بغى يصفيه ممكن تصفيوه. بسم الله صفيوه. بسم الله. ومشروب كيجي زوين وراه نشربو قدامكم وبالشفاء للجميع ان شاء الله. وهذا المشروب راه خطير. ومع ديك الحموضه بنتي حدايا تضحك ضحكتني. ونكملوا انا معاكم. صافي شربته والله الا شربته ما نقولش لكم زوين وفعال وراه نفعني. هذا الناس اللي بغى يجيهم اللي بغى يضربهم مثلا البرد وكيحسوا بروسهم مرضوا مع هذا الريح مع هذا المنزله هذه. هاد المنزله راهي جات واعره للوليدات وحتى للكبار وحتى لكل شيء. والله شافي اللي مريض والله يجعل ربي يجيب الشفاء للجميع. واللي عنده شي وليدات الله يشافيهم ليه الله يحفظهم ليه والله يجعلو يشوفهم كما بغاو. واللي عنده تاني شي والدين الله يجعل رضاتهم تكون رضاتهم تكون معاه. ومرضي الوالدين راه ما يخافش والرضا ديال الوالدين راه زوين. وهذا الشيء اللي كاين. الله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم وعائلتكم. والى فيديو قادم ان شاء الله.